البداية ديال البطوله، وهو في قطب الدفاع عندهم مشكل، اختلال كبير جدا، وغالبا ما الاهداف تتسجل من قطب الدفاع، رغم ان يعني كاينه واحد الشراسه كبيره، كاين هناك انضباط. ولكن والمشكل الثاني عند الدفاع الحسن الجديدي هو لما يهاجم ولكن بدون حمايه، يعني يهاجم، يفتح كثيرا يعني الكتلة، ومعرض كل مرة معرض الى التحول دفاع هجومي او هجوم دفاعي، معرض دائما باش يتسجلوا عليه اهداف، وهذه من المشاكل اللي كيعانيها. ولكن ما ننساوش بان يعني التنظيم المحكم ديال حسنية اكادير ب يعني تمريرات مباشرة الى المهاجمين اللي عندهم واحد السرعة سرعة جيدة بالنسبة لمهاجمي فريق حسن.